نحن عالقون في فخ النمو. هذه هي المشكلة بدون اسم أو وجه. ملخص كتاب رمي الحجارة على حافلة جوجل: كيف أصبح النمو عدو الرخاء. تأليف دوغلاس روشكوف، بصوت يحيى محمود. استطاعت شركة جوجل تغيير حياتنا، فأصبحنا نملك بريداً إلكترونياً مجانياً، وبات بإمكاننا البحث عبر محركها الخاص عن أي معلومة على شبكة الإنترنت بسهولة وسرعة. لكن وعلى النقيض من ذلك، فإن نمو جوجل صنع سلبيات كثيرة انعكست على المجتمع الأمريكي. فقد اضطر موظفو جوجل إلى الانتقال إلى أحياء مدينة سان فرانسيسكو، وهذا الأمر تسبب في ارتفاع الإيجارات، كما وارتفعت أجور النقل نتيجة لاستخدام جوجل محطات الحافلات الممولة من القطاع العام لنقل موظفيها. وزاد الوضع سوءا مع استخدام موظفي شركتي فيسبوك وتويتر لنفس الحافلات. هذه الأوضاع أجبرت السكان القدامى والشركات الصغيرة المتضررة على الاحتجاج ضد سياسات جوجل. وفي عام 2013 هاجم السكان المحليون إحدى حافلات جوجل تعبيراً عن غضبهم واحتجاجهم على الأوضاع السيئة التي يعيشونها بسبب سياسات جوجل وموظفيها. ومن ذلك نستنتج أن شكل العالم الحديث، والذي يعتمد على الشركات التكنولوجية الكبرى، قد تغير كثيراً وغير معه الاقتصاد. فما هو مستقبلنا ومستقبل اقتصادنا وفق هذه التطورات؟ الفصل الأول: تعتبر البطالة أهم وأخطر مشاكل العصر الرقمي. في أواخر ثمانينيات القرن العشرين عملت في مكتب محاماة. كانت مهمتي الاستماع، ثم كتابة إفادات العمال الذين أصيبوا أثناء أدائهم لعملهم. كان العمل جيداً، وكسبت منه مالاً كثيراً بسبب قدرتي على استخدام جهاز الكمبيوتر. لجأت الشركات إلى استخدام أجهزة الكمبيوتر في أعمالها لتقليل التكاليف، ولكن هذا الأمر قلل تفاعل الموظفين مع العملاء بسبب أتمتة عملية تلقي المكالمات والشكاوى، وجعل العملاء يخافون على خصوصيتهم ومعلوماتهم الشخصية، خاصة مع انتشار مواقع التواصل الاجتماعي والمتاجر الإلكترونية، مما سيكلف الشركة خسائر أكبر من التكاليف التي اعتقدت بأنها وفرتها. ومن ذلك فإن وهم النمو وتقليل التكاليف جعل الشركات تؤمن بأن العامل البشري هو العائق الوحيد أمام تطورها ونموها. بداية، علينا أن ندرك أن أهم مشاكل العصر الرقمي الحالي هي ارتفاع معدلات العاطلين عن العمل، وذلك لأن سياسات التوظيف الحديثة أصبحت تعتمد على خوارزميات تختار صفات الموظف المطلوب وتطالبه بتعلم المهارات كافة، مما يجعل أقل عدد من الموظفين يشغل أكبر عدد من الوظائف في الشركة الواحدة. ويمكننا التعافي من مشكلة البطالة بأن نتعلم الطريقة المناسبة لقول كفى ولا للشركات التي تضع سياسات توظيف صعبة ومعقدة في عصر التكنولوجيا والمعلومات باتباع النصائح الآتية. أولاً، المطالبة بتقليل ساعات العمل لأقل من 40 ساعة أسبوعياً. ثانياً، منح الموظفين جزءاً من الأرباح أو الأسهم ليشعروا بانتمائهم للشركة. ثالثاً، على الشركات أن تجد طريقة مناسبة للتعامل مع فائض العمال فيها بدلاً من محاولة التخلص منهم. رابعاً، توزيع أكثر عدالة لفرص العمل، فبدلاً من أن تضمن الوظيفة الحد الأدنى من المعيشة لكل فرد، فبالإمكان أن يتم توفير حوافز ومكافآت وترقيات للمجتهدين والمهارة من الموظفين. إن الشركات تعارض هذه الأفكار بحجة سعيها للنمو، لكن هل تستطيع الشركات النمو إلى ما لا نهاية؟ الفصل الثاني: لا تستطيع جميع الشركات النمو في البيئة الرقمية الحديثة. تسعى الشركات إلى الحفاظ على نموها وتطورها، ولكن في الحقيقة لا يمكن لأي شركة مهما كانت أن تستمر بالنمو إلى الأبد. ففي بعض اللحظات سيتوقف نموها، وسيكون عليها فقط الحفاظ على المستوى الذي وصلت إليه. ولكن بعض الشركات كشركة كوكاكولا مثلا تعتقد بأن توقف نموها يعني خسارة قيمتها التنافسية في السوق. لذا فإن هذه الشركات تلجأ إلى التطور التكنولوجي والرقمي المستمر لتحافظ على موقعها في السوق.
لكن لا تستطيع كل الشركات النمو في العصر الرقمي الحديث إذا لم تتبع الخطوات الصحيحة. أكثر سؤال يطرح علي بعد كل محاضرة ألقيها هو: كيف أستمر في تنمية شركتي؟ يحتاج الأمر منك إلى اتباع النصائح الآتية. أولاً، لا تفكر دائماً في كيفية تنمية شركتك، بل فكر في زيادة إيراداتك والاحتفاظ بعملائك وموظفيك. ثانياً، استخدام استراتيجيات جديدة لاستغلال الموارد المتوفرة بطريقة جيدة. ثالثاً، على الشركات تغيير عقلية المساهمين وإقناعهم بأن المحافظة على الشركة أهم من الأرباح. رابعاً، استخدام نظام تشغيل مرن يساعد الشركة على المشاركة بأعمال لتحسين المجتمع أو البيئة، وهذا النوع يسمى الشركات ذات الأغراض المرنة. وهذا النوع من الأعمال يخلص الشركة من ضغوطات المستثمرين، لأنها تكون ملزمة قانونياً بتنفيذ أعمالها المرنة. مثلاً شركة فيكاريوس المختصة بتطوير تقنيات الذكاء الاصطناعي ملزمة بعمل أبحاث تقنية، ولديها الكثير من المستثمرين أمثال الرئيس التنفيذي لموقع فيسبوك مارك زوكربيرغ، ولكن هؤلاء المستثمرين لا يستطيعون إجبار الشركة على تحقيق أهدافهم التجارية والمالية، إذ إنها شركة ذات غرض مرن وعلمي بحت. ومن الجدير معرفته أن أغلب الشركات تمارس النظام الرأسمالي. السؤال الأهم: هل النظام الرأسمالي يؤثر على الاقتصاد سلباً أم إيجاباً؟ اقتباس: بفضل السرعة والنطاق اللذين تعمل بهما الأعمال الرقمية، فإن أخطاءنا تهدد ليس فقط القدرة الابتكارية لصناعاتنا، بل أيضاً استدامة مجتمعنا بأكمله. الفصل الثالث: يمكن استبدال شكل المال المتعارف عليه بأشكال تمتلك قيمة ومنفعة للبشر. لقد أجرى بعض المستثمرين وأصحاب الأموال بحوثاً خاصة اكتشفوا فيها أن النظام الرأسمالي هو أفضل نظام لتحسين الاقتصاد في الدول. لذلك وضعوا شروطاً واستراتيجيات وقواعد، وقالوا بأنها تناسب جميع الأسواق. لكنهم تناسوا أمراً مهماً، وهو أن السوق عالم متغير غير ثابت، ولا يمكن التنبؤ بتقلباته. إلا أن تفكير الناس هذه الأيام منصب على تجميع الأوراق المالية التي تصدرها البنوك على أنها القيمة الوحيدة التي يمكنهم شراء حاجاتهم بها، ولكنهم لا يعلمون بأنهم يدفعون الضرائب لقاء الحصول على حق استخدام هذه النقود. وكل تلك الضرائب تستفيد منها البنوك والرأسماليون فيزدادون ثراء، وهذا ما يسبب سوء توزيع الثروات بين الناس وحدوث الأزمات المالية وانهيار الأسواق. ما الحل إذن؟ يكمن الحل باتباع النصائح الآتية. أولاً، على كل مجتمع استخدام عملة محلية خاصة مرتبطة بالعملة المركزية ليستطيع السكان تداولها، وهذا ما بدأت به مدينة بيركشاير في ولاية ماساتشوستس، إذ ستحمي هذه العملة الاقتصاد المحلي، كما وستساعد في منع تدفق الأموال خارج المنطقة. وقد أدرك تجار بيركشاير ذلك، فأصبحوا يقدمون خصم 5% لكل ما يتم شراؤه بعملتهم المحلية، وذلك ساهم في استدراج السياح للمنطقة وتعزيز تداول العملة وبقاء الثروة بين سكان بيركشاير. ثانياً، ربط العملة المحلية بأمور ذات منفعة للناس. فمثلاً بعد الحرب العالمية الأولى وبسبب كثرة العاطلين عن العمل، قرر عمدة مدينة فورجل النمساوية إصدار عملات على شكل شهادات عمل وأسماها فورجل، باعتبارها عملة تداول فقط يمكن للمواطنين استخدامها لشراء السلع والخدمات ودفع الضرائب. ثالثاً، استخدام عملات المجتمع التعاوني، والتي لا ترتبط بالدولار أو العملات المركزية، بل تقوم فكرتها على تبادل المنفعة والخدمات بين الناس. فمثلا بعد أزمة اليورو التي اجتاحت اليونان وبعض الدول الأوروبية، قام بعض الشباب ببناء مواقع ويب تجارية مثل ميني إيبايز، إذ يعرض الناس سلعهم وخدماتهم للآخرين ويبادلونها بالسلع والخدمات التي يحتاجونها. رابعاً، إنشاء بنك محلي يقدم قروضه وخدماته للمجتمع المحلي بأسعار فائدة تفضيلية مناسبة. إذا تمكنا من إيجاد قيمة ومنفعة للمال، فهل هذا كاف لتحسين الاقتصاد؟ الفصل الرابع: تنويع الاستثمارات يساعد على استمرارية تدفق الأرباح.
تضخ البنوك المركزية الأموال في السوق بهدف تحسين الاقتصاد وعلاج التضخم وزيادة الوظائف ورفع الأجور، لكن النتيجة كانت دائما عكسية، فزادت البطالة وقلت الأجور وتركزت الأموال في يد فئة قليلة، وذلك لأن الأموال التي يضخها البنك المركزي في السوق لا تصل إلى الفئات المقصودة من الناس ممن يتقاضون الأجور ويشترون المنتجات، ولكنها تصل فقط لأيدي المستثمرين وكبار التجار. ويعتقد البعض أن العصر الرقمي الجديد واستخدام التكنولوجيا سيحسن الوضع، لكن وللأسف لم يتغير شيء. فكيف يمكننا إصلاح الوضع؟ يمكننا تطبيق النصائح الآتية. أولاً، علينا التنويع في استثماراتنا كشراء العقارات والأسهم والاحتفاظ ببعض النقد. ثانياً، يمكنك الاستثمار في الشركات التي تتفق أعمالها مع أهدافك الاجتماعية، فمثلاً يمول صندوق الاستثمار الإسكاني مساكن منخفضة التكلفة ليس فقط لجني الأرباح، ولكن أيضاً للحفاظ على تداول الثروة بين أيدي الطبقة العاملة. ثالثاً، بإمكان بعض الشركات خلق بيئة مشاع رقمي تتيح للناس الحصول على المعلومات التي يريدونها دون وجود حقوق ملكية، وذلك لاستخدامها في بناء علاماتهم التجارية وتطوير أعمالهم. كلمة المشاع كانت تطلق على الأراضي التي تملكها الدولة وتسمح للناس بالاستفادة منها كزراعتها دون قيود، وطبقت الحكومة الإكوادورية هذه الفكرة بشكل حديث عندما صممت برنامج Free Labor Open Knowledge أو FLOC الذي ساعد في إنشاء مصانع ومدارس متحررة من قيود رسوم الترخيص. فقد استفادت من المنصات الرقمية الحديثة في زيادة التدفق النقدي وتحسين حياة السكان دون تكاليف إضافية. السؤال الآن: كيف يمكننا الحفاظ على استدامة مشاريعنا الاقتصادية؟ الفصل الخامس: الاقتصاد المستدام يحافظ على استقرار الشركات. لقد ناقشنا فكرة المال والحفاظ على تدفقه وخلق قيمة جديدة منه، ولكن كل هذه الأمور وحدها لا تكفي لاستدامة الاقتصاد. فنحن نحتاج إلى اقتصاد مستدام وقوي لنحافظ على التدفق النقدي في السوق. وفي العصر الرقمي الحديث تحاول الشركات الرأسمالية استغلاله لتقليل التكاليف وأتمتة عمليات التصنيع من أجل تقليل العمالة البشرية. لكن يمكن صنع اقتصاد حديث قادر على مساعدة العمال وتحسين حياتهم وتحسين أعمال الشركات وازدهارها. كيف ذلك؟ يكمن الحل فيما يعرف باسم التوزيع الرقمي، والذي يعني توزيع خلق القيمة على الشركات الصغيرة وعلى المجتمع لضمان استمراريتها وتحسين وتيرة نموها. فهدف التوزيع الرقمي إعادة تدوير نفس المال أكثر من مرة واستثماره وإنفاق أرباحه على المجتمعات. هذا الأمر يمنع الشركات الكبرى خاصة المعتمدة على الأدوات الرقمية أمثال أمازون وأوبر من احتكار الأرباح والأدوات لنفسها، بل يمكنها الاحتفاظ بأرباحها، لكن يستطيع العمال والموظفون الحصول على حصة من ملكية هذه المنصات أو الشركات، وهذا يخلق قيمة جديدة ومتكررة وتوزيعها بين الجميع، وهذا ما سيضمن توزيع الثروات وتحسين الاقتصاد. فقرة بارزة من الكتاب. هناك طرق أفضل لتحقيق الازدهار في مجال الأعمال الرقمية. إذا تمكنا من التغلب على إدماننا على النمو، فلدينا القدرة على التحرك نحو نظام اقتصادي أكثر فعالية وتسامحا، يفضل تدفق الأموال على تكديسها، ويكافئ الناس على خلق القيمة بدلا من استخراجها بسهولة. ولكن علينا أولا أن نعترف بوضعنا الحالي وأن نعالجها. الخاتمة: يمكن للتكنولوجيا الرقمية أن تكون أكثر من مجرد رأسمالية مبرمجة للنمو فقط، بل يمكنها زيادة الأرباح واستمرارية تدفقها وتحسين حياة البشرية. لا يحتاج الأمر سوى زيادة التشاركية بين أصحاب الأموال وموظفيهم، ومنح الموظفين حصة في الشركة لقاء أعمالهم، وهذا الأمر له أثر إيجابي على توزيع الثروات وبالتالي تحسين الاقتصاد ككل. فأفضل أنواع الأعمال هي تلك التي تحرص على استدامة إيراداتها من خلال الإبقاء على موظفيها والتركيز على تحسين خدماتها. وفي الأساس يجب أن يدرك رواد الأعمال أن اعتمادهم على المستثمرين في إطلاق ابتكاراتهم سيؤثر على استدامة مشاريعهم.